السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله جميعا. هذا النور الذي سنتكلم عنه في هذه الحلقة كان مملوكا للطفيل بن عبد الله، كان أسودا، كان من مولدي مكة، فأسلم من أوائل من أسلموا، أسلم حتى قبل أن يدخل النبي محمد صلى الله عليه وسلم دار الأرقم. تخيلوا هذا الرجل المملوك الضعيف الغلبان، كما نقول نحن بلغتنا، غلبان مسكين ضعيف، وأسلم عذب لإسلامه، يضرب بالصوت، يؤذى، يوضع في حر مكة في الصحراء ولا يرجع عن الإسلام. يستطيع أن يقول خلاص أنا غلبان تعبان، ليش أحوج نفسي وليش أتعب نفسي وليش أوصل نفسي إلى هذا المواصيل، خلاص أبقى على ما كنت عليه وأعيش حياتي، أبعد عن هذا العذاب وهذا الألم. يعني قضية فيها آلام، فيها أوجاع، فيها دماء تخرج من الجسد، شيء ليس سهلا، ومع هذا اختار الإسلام ولم يرضى إلا بالإسلام. فقام أبو بكر الصديق الذي لا يترك بابا في الخير إلا دخله ولا عملا إلا قام به، فقام بشرائه من يملكه، اشتراه حتى يزيل عنه الأذى، اشتراه حتى يزيل عنه العذاب، اشتراه حتى يكمل إسلامه ويستطيع أن يمارس عبادته. من هذا؟ هو عامر بن فهيرة، يكنى بأبي عمرو. أبو بكر كان هكذا، إذا وجد شخصا مملوكا يعذب يقوم ويعتقه ويشتريه، فهكذا كان حاله، عمل خير عظيم كان يقوم به. عامر بن فهيرة كان ممن حسن إسلامه، والله سبحانه وتعالى فتح عليه أبواب كثيرة في الخير، منها ويكفيه هذا أنه كان ممن هاجر مع النبي محمد صلى الله عليه وسلم وأبو بكر، هو الوحيد من بين الصحابة كلهم الذين هاجروا مع النبي محمد صلى الله عليه وسلم وأبو بكر، حيث أن النبي محمد صلى الله عليه وسلم أتى إلى أبي بكر في ساعة لم يكن يزوره فيها، فأتاه متقنعا فطرق الباب، فعلم أبو بكر فقال بأبي أنت وأمي، وقال النبي محمد صلى الله عليه وسلم لم يأتنا في هذه الساعة إلا لأمر، فأذن له أبو بكر، فدخل النبي محمد صلى الله عليه وسلم فقال أخرج من في البيت، فقال أبو بكر إن هؤلاء أهلك يا رسول الله. حينها قال له النبي محمد صلى الله عليه وسلم إن الله قد أذن لي بالخروج، فقال أبو بكر الصحبة يا رسول الله، فقال له لك الصحبة يا الله، فقال له أبو بكر اختار يا رسول الله إحدى راحلتي هاتين، فاختار النبي محمد صلى الله عليه وسلم، ثم تواعد ثم خرج حتى وصل إلى غار في جبل ثور. وكان عامر بن فهيرة هذا الصحابي اللي قاعد أتكلم عنه في هذه الحلقة كان يرعى الغنم، وكان يأتيهم كل يوم ويرعى الغنم عندهم ويعطيهم من اللبن، حيث أنهم بقوا في الغار 3 ليالي، وفي كل يوم يأتي بالغنم ويعطيهم من اللبن. وواعد النبي محمد صلى الله عليه وسلم وأبو بكر عبد الله بن أريقط ليكون دليلا لهم مع أنه مشرك، وأعطوه الراحلة وقالوا تعال أنت بالراحلة بعد 3 أيام، فأتى ومعه الراحلة ليركب فيها النبي محمد صلى الله عليه وسلم وأبو بكر، وأتى عامر بن فهيرة وتحركوا إلى المدينة مهاجرين مع محمد صلى الله عليه وسلم. ما أعظم هذا العمل لعامر بن فهيرة، حتى كما نعرف القصة معروفة أن سراقة بن مالك أتى يلحقهم، حيث سراقة يقول أتانا خبر من قريش أنهم يريدون أبو بكر ويريدون محمد صلى الله عليه وسلم، وأنهم يدفعون مقابل ذلك لمن أتى به مقتولا أو أسيرا. يقول وكنت في قومي وأتى رجل وقال رأيت هكذا من بعيد، فوصف لهم، فعرف سراقة أنه النبي محمد صلى الله عليه وسلم، لكنه قال للقوم لا إنهم فلان وفلان، فاقتنعوا بكلامه. يقول بعد ساعة ذهبت إلى جاريتي وقلت لها أن تعد لي فرسي، فأعدت لي الفرس وأخذت رمحي وانطلقت لألحق بالنبي محمد صلى الله عليه وسلم وأبو بكر. يقول فوصلت إلى النبي محمد صلى الله عليه وسلم حتى غرزت فرسي في الأرض، فذهبت إلى النبي محمد صلى الله عليه وسلم وقد علمت
أنه سينصره الله وأن أمره سيكون خيرا، فطلبت من عنده الأمان وأن يكتب لي أمانا من عنده. فقال النبي محمد صلى الله عليه وسلم لعامر بن فهيرة أن يكتب له هذا الكتاب. وصلوا إلى المدينة وقد أصابهم المرض، حيث كان هناك حمى في المدينة، فأصاب أبو بكر وعامر بن فهيرة المرض، والنبي محمد صلى الله عليه وسلم سلمه الله سبحانه وتعالى من المرض. فدخلت عائشة تقول أعودهم، فدخلت على أبي فقلت له يا أبي كيف حالك ماذا تجد؟ قال يصبح المرء في بيت أهله والموت أقرب إليه من شراك نعله. ثم تقول أردت أن أعود عامر بن فهيرة فسألته عن حاله، فماذا قال عامر بن فهيرة؟ نكمل ولكن بعد قليل. فلما سألت عائشة عامر كيف تجد نفسك؟ قال لقد وجدت الموت قبل ذوقه، إن الجبان حتفه من فوقه، كل امرئ مجاهد بطوقه كالثور يحمي جلده بروقه. هكذا قال عامر، وهكذا قال قبله أبو بكر، كانوا يتذكرون الموت ويتذكرون الله سبحانه وتعالى، قلوبهم معلقة بالله سبحانه وتعالى. هكذا كان حالهم في السراء والضراء، في الصحة وفي المرض. فقالت عائشة للنبي محمد صلى الله عليه وسلم إنهم يهذون هذيانا من شدة الحمى من شدة المرض. فقال النبي محمد صلى الله عليه وسلم اللهم حبب إلينا المدينة كما حببت إلينا مكة أو أشد، اللهم بارك لنا في صاعها، اللهم بارك لنا في صاعها ومدها. فدعا النبي محمد صلى الله عليه وسلم بهذا الدعاء. عامر رفعه الله سبحانه وتعالى بالقرآن، كان من قراء القرآن، والله سبحانه وتعالى يرفع بهذا الكتاب أقوام، كلما الواحد كان أقرب لكتاب الله كلما ارتفعت منزلته. ما حظك من كتاب الله؟ كم تحفظ وكم تقرأ وكم تفهم وكم تطبق؟ هذه الأسئلة جوابها يحدد قربك من الله سبحانه وتعالى وبعدك. فكلما كان الواحد قريبا من القرآن كلما كان إلى الله أقرب. جاء عامر بن مالك إلى النبي محمد صلى الله عليه وسلم في السنة الرابعة من الهجرة، وأتى النبي محمد صلى الله عليه وسلم بهدايا، وأخبره النبي محمد صلى الله عليه وسلم عن الإسلام ولكنه لم يسلم، وقال له يا محمد لو ترسل معي رجالا من قومك يعلمون أهل نجد عن الإسلام. فقال لهم النبي محمد صلى الله عليه وسلم ولكني أخشى عليهم، فقال أنا جار لهم، أنا سأحميهم. فأرسل النبي محمد صلى الله عليه وسلم 40 رجلا قراء الصحابة، كانوا من العلماء بالقرآن وممن يقرؤون القرآن ويتدارسونه، ليعلمونهم هنالك في نجد عن هذا القرآن وعن هذا الإسلام ويدعوهم إلى الإسلام. أمر على هؤلاء 40 النبي محمد صلى الله عليه وسلم المنذر بن عمرو، وكان منهم من هؤلاء القراء عامر بن فهيرة. ذهبوا إلى هنالك، وقفوا عند بئر معونة جنب أو قرب بني عامر، وأرسلوا حرام بن ملحان إلى هنالك إلى عامر ابن الطفيل، وكان ابن أخ عامر بن مالك الذي أتى إلى النبي محمد صلى الله عليه وسلم وطلب أن يرسل إليهم رجالا. وعامر بن الطفيل هذا كان حاقدا على الإسلام، لأنه سبق وأن أتى إلى النبي محمد صلى الله عليه وسلم وعرض على النبي محمد صلى الله عليه وسلم عرضا، قال له أكون أنا خليفتك من بعدك، أو قال أنت تحكم هذا المكان وأنا أحكم هذا المكان، فرفض النبي محمد صلى الله عليه وسلم، فكان حاقدا على الإسلام. فعندما أتى إليه حرام بن ملحان أحد هؤلاء القراء أرسل إليه برسالة من النبي محمد صلى الله عليه وسلم، قال عامر بن الطفيل لأحد الحراس لديه أن أقتله. فلما دخل حرام بن ملحان قام هذا الحارس وطعنه في ظهره حتى خرج الرمح من عند بطنه، فنظر حرام بن ملحان إلى الرمح وإلى الدماء فأخذها ووضعها في وجهه وقال فزت ورب الكعبة، فزت ورب الكعبة. فاستغرب هذا الحارس من هذا، حتى أنه لاحقا عندما سأل عن هذا كيف فاز وأنا قد قتلته، قال فاز بالجنة والشهادة فأسلم بعد ذلك. يا الله. بعد هذا قام هذا عامر بن الطفيل باستعداء الناس على هؤلاء 40 رجلا، ثم اجتمعوا عليهم وقتلوهم جميعا إلا رجل واحد ظنوا أنه ميت ولم يكن ميت، فرجع إلى النبي محمد صلى الله عليه وسلم وقتل بعدها في غزوة الخندق.
قتلوهم جميعا، قتلوا هؤلاء القراء، حتى أن النبي محمد صلى الله عليه وسلم غضب من ذلك وقنت عليهم شهرا كاملا. وأحد هؤلاء الذين قتلوا عامر بن فهيرة، يا الله، قتلوا وهم في سبيلهم إلى الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى. حتى أن عامر بن فهيرة كما جاء في صحيح البخاري رأوه بين السماء والأرض، رفعته الملائكة كما يقولون. تقول عائشة رفعته الملائكة ووارته، لم يجدوا جثته، لم يجدوا جثته. الملائكة هي التي دفنته. يا الله، ما هذه الكرامة! الذي يصدق مع الله سبحانه وتعالى يصدق الله معه. صدق عامر مع الله سبحانه وتعالى فرفعته الملائكة وأخفت جثته ودفنت جثته. يقول النبي محمد صلى الله عليه وسلم إن أصحابكم قد أصيبوا وإنهم طلبوا من ربهم أن يخبرنا عنهم بأن الله سبحانه وتعالى رضي عنهم وأنهم رضوا عن الله سبحانه وتعالى. هذا جزاؤهم لأنهم أخلصوا لربهم، لأنهم توجهوا إلى الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى، إلى تعليم القرآن، إلى تعليم الإسلام، وقتلوا واستشهدوا وهم في طريقهم لفعل هذا الأمر العظيم وهذه العبادة العظيمة. هذا كان حال عامر بن فهيرة، عبادة لله سبحانه وتعالى وصبر وثبات وتعليم لهذا الدين حتى استشهد. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.